صباح الخير اخوتي، جبرتونا كنجمعوا السلعة ديال الاخ سمير. ها هو اخ ديالي عزيز عليا اخ سمير. ها هنا. المهم حنا الاخوان راه من ال dépôt ديال الشركة ديال كارني محلات النساء والفتيات. شحال هنا هادي؟ انا اخوتي كما كتشوفوا الكتالوج، كنشوفوا الوانات اللي خارجين هما اللي كنديوهم، كنخدموا شي حاجة اللي خارجه في السوق. شوف تبارك الله السلعة كتستف كلشي ديالها، اللهم يسر الجميع. عرفتوا الاخوان اش كنديكم النوامر اللي مطلوبين في السوق دابا؟ خمسة كيستعملوا مع الصباغه ديال les mèches. شوفوا الاخوان هنايا هذا stick ديال لوريال رفعت السلعه. شوفوا الاخوان taille كبيرة XXL. ها شوفوا الاخوان رفعت السلعة، راه فيه الوان ديالو كاملين. ها شوفوا zéro sulfate، zéro alcool. الناس اللي عندها الحساسيه، عندها ما كتبغيش يدخلوا ليا بزاف الامور، سواء الحساسية الجلد سواء الحساسية ديال النيف، ما كتحملش مع الروائح. دائما اخوان شوف هذه zéro هنايا alcool. هاي اللهم يسر. دابا اخوان سكالا، هاي سكالا اللي كلشي كيسقسي عليها، مطلوبه في السوق والناس كتقاتل عليها. هي هادي اخوتي، بزاف الناس ما كيجبروهاش. هاي ها سكالا اخوان كاملة. هادي السيتري ديال شامبو ديال ايسيف وال démêleur ديالو، وشامبو ديال الترادو وال démêleur ديالو. انا الاخوان كما كتشوفوا الاخ سامر تا هو كيشوف الرزيق ديالو. انا اخوان تبارك الله كاين هنا بروتين، كيراتين، مسائل كاملة. عاوتاني هذا transparent، هذا الجديد. ها هو الاخوان، هذا هو خوتي الزيت ديال زيز. ها هو d'origine، هذا d'origine ديال اسبانيا الاخوان. ها هو الاخوان كما كتشوفوا شو عندنا من التليفون، وشوفوا هنا الصنع. ها هو، ها هي اسبانيا. هذا راه مقطوع، هذا مخير من القمل والتساقط الشعر والقشره، شي حاجة واعرة. هذا زيز كاين الثمن ديالو شوفوا واش طالع الاخوان، صراحة ما تعرفوا راه الثمن ديالو اكثر من 75 درهم، هذا اكثر من 75. اسمع هاد النصيحة هادي من ذهب اللي غنقول لك، وكمل هاد الفيديو، حيت هادشي اللي غنقول لك يقدر ما يعطيلكش شي واحد اخر، حيت ماشي كلشي غيبغي لك الربح. دقيقة ونكملوا هاد الفيديو. ملي كنقول لكم ان طنجه هي راس الحربة في المنتوجات العالمية اللي كتسبع في الحياة ديالنا اليومية، اللي نتيناك ملي خلقتي وانتينا كتستعمل، ما كنكذبش. شوف الرقم ديال هاد السيارة هادي، الرقم ديال السيارة مكتوب فيه الف 40 يعني طنجه. وهاد الشركة هادي راه الموزعه ديالك اكثر من 25 ماركة في المغرب كامل. هاد الشركة ديال المنتوجات ديالها كتهود من طنجه من الشمال من هنا حتى الحدود ديال المغرب، وتحياتي مولاها شخصيا. الشركة هادي المنتوجات ديالها تكون كتستعملوا انت بالتاكيد 100%، نيفيا، دوف، جونسون، غارني، نيتروجينا، كلين كلير، كاريفري، كينتا الاطفال، تريسيمي، سيوس، وبزاف د الماركات. انا بديت شخصيا ما بقيتش تعاقل عليهم، تبارك الله قوات بزاف. واخوان الناس كتجي من عندي الحمد لله المغرب كامل، كندور مع الشمال كنجبد السلعة باقل ثمن، وكذلك كاين الناس اللي كتصادي البركة ديالها وكنجبد السلعة باقل ثمن. انا مجرد واحد الانسان كنجيب لك السلعة، وكذلك كنعمل بعض الحاجات اللي ما كيعملوهاش الناس واحدين اخرين. كنوريك حتى برودويات اللي خدامين وكنشرح لك على ال domaine، حيت انا بدي شخصيا عندي محل ديت واحد التجربة فيه كبيرة وكنتقاسم معك التجربة ديالي. واللي بغى يتواصل معايا الاخوان، هذا الرقم ديالي كنجاوب فيه appel عادية وكنجاوب فيه في واتساب، صيفط لي message. كان حاجة اللي غنقول لكم، خدموا راسكم، التجارة مربحة حسن ما تخدم مع الناس، حيت التجارة كل نهار ورزقه، والتجارة كتعلم القيمة ديالك. اذا كنتي في واحد الشركة خدام بواحد ال salaire هو محدود والقيمة ديالك محدودة، التجارة كتخلي القيمة ديالك تطلع والمركز ديالك يطلع، والتجارة كل نهار ورزقه، عكس خدمة مع المعارف. كتكون شي حاجة جديدة كدار عند مولها الاولاني في المغرب، هذا هو مول السلعة هذه، ديما كنقول لكم اخوان. هذا الاخوان هذه ديال الرجال. وحاجه اخرى راه النساء كيديو سلعه ديال الرجال بزاف، كتقول لك ال déodorant ديالكم ماشي حلوين، حنا ديالنا حلوين، يعني الريحة ديال العيالات حلوة، كيديو ديال الرجال كتجيهم واعرة. انا الكرتونه تشدت الاخوان، شوف هنا كاين منوعة. هنا في الشمال ما كيفرضش عليك العدد السيد، عكس بعض المدن الله يهديهم كيفرضوا عليك العدد، دي شحال ما بغيتي دي جوج من حاجة، بغيتي دي واحدة من حاجة، بغيتي 10، بغيتي 1000، اللي بغيتي، العدد اللي بغيتي في الاستطاعة ديالك كدية. هنا خوتي كنشوفوا عاود سلعه اخرى، تنشوفوا الاخوان هنايا دينا هذا كغدا لاص ايطاليكا، شي حاجة واعرة. هذا ها اخوان واعر، كاين تما موديل هذا عاوتاني. دينا منه. دابا غنديو الحويجات ديال ال wax. هذا ديال العسل ممتاز. ها الاخوان شوف الحبة كيفاش عامله ايطالي wax. فيها السلعة ديتيها من المحلات ما تحشمكش. ها خوتي حاول خاصنا ديتها لل rose البشرة ال rose، لا ال rose انت. ال rose هذا العسل البشرة العاديه. انا مابقاوش عندي، راه خلاص خديت فيه بجوج من غير هذوك اللي شرينا اللي فرق في الطاسات. شريت جوج بعتهم هكا كاملين ومشاو. سمعتوا الاخوان، السلعة مطلوبه في السوق، السيد بزاف كاين اللي كيدي من عندك paquet صحيحه هايلة. انا غنشوفوا دابا ال rose ديال البشرة الحساسة. دينا من المرة الاولى. دينا حتى هذا اللون ديالو بحال كريمي. ها هو البشرة الحساسة. او الاخوان دائما ايطالي wax احسن ماركة في ال wax، احسن ماركة في ال wax ازالة الشعر. اللي بغى كراسة عاود حلاقه تبارك الله هما كاينين هنايا. هذا السيد هذا الاخوان هو مول الشركة ديال غارني لوريال و سي. انا كنجمعو السلعة السيد، اللهم بارك وزد في ذلك. دابا نشوفو هذا ديال الطاسه، هذا خاصنا نوجه خاي سامر. انا كنستفو السلعة. هذا stick ديال النارطه كما كتشوفوها، كندير النساء وكندير كذلك عاوتاني ديال الرجال، شي حاجة واعرة. انا لك شوف هذه transparent انا اخوان، شي حاجة واعرة 48 ساعة. ها ال pack ديال الكارني. ها هو الاخوان كاين هذا ديال ال avocat، كاين هذا عاود كذلك الاخوان ها للشعر المجعد والجاف، هذا للشعر التالف. كاين كذلك حتى كاتيفا، يعني ترطيبات كاتيفا والشامبو ديالها وال pack كامل. هذه الاخوان مكتوبة هنا الزنك، الزنك كيحيد كحوليه من تحت اليدين ومن تحت العنق. الناس اللي عندها كحوليه تدي الزنك كنصيحه، الناس اللي عندها الحساسية تدي zéro alcool، الناس اللي عندها البشرة العادية تدي هذا. ورا اللوانات ما كيتشابهوش من بعضيس، وما الزنك قليل فين تجبرها. دابا غنشوفوا شوية هذه الريحة ديال الحامض، شي حاجة واعرة. غنحاولوا نوعوا منهم اخوتي كما كتشوفوا. هذه البواطه كنستفوا شوية، راه حتى هي معروفة هاد la gamme هادي. ها الرمان شوية ديال الرمان، هاي الاخوان شوية ديال الرمان. هادشي واقيلا كيتسنكل، انا كيبان لي هاد الريحة اللي فيه هادشي واقيلا ياكلوا هادشي، الريحة مزيونه فيه. لا شوية ما شوية. زبان ثلاثة الموديلات هما اللي ديناهم دابا حاليا، حيت السلعة تبارك الله كطير له. ها الموديلات جبرنا هذا دينا منو ثلاثة، وجبرنا هذا دينا منو ثلاثة، وجبرنا عاود كذلك اخوان ديال الرمان كما قلت لكم. ها هما حاولنا نزوقوا. اهلا اخوتي، هذه شوية ديروا شوية كتخرج تبارك الله، الريحة ديالها قديمة في السوق. هذه شوية تا هي هذه شحال تقريبا pièce انا اخي سامي؟ شحال تقريبا شي pièce انا؟ شي 30 تقريبا شي 30 انا اخوتي. دينا stick ديال جيليت كما كتشوفوها، هذه احسن stick كنصح بها الجميع. هاي واعرة جيليت، هاي اخوان شي حاجة واعرة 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 ومطلوبه في السوق، وتقدروا ما تلقاوهاش. رانا بدي ما كنلقاهاش بعض المرات، تقدروا مطلوبه بزاف، سقسينا عليها بزاف الناس البارح وقالوا لك ما كايناش. دينا stick ديال نيفيا كما كتشوفوا الموديلات ديالها تبارك الله، هاد الرجال النساء كلشي. ها هي فين هي. دابا كنديو milk lotion ديال نيفيا الاخوان، لوشن نيفيا تبارك الله. وسمحوا لنا كنتحركوا بزاف اخوتي، ها شي حاجة واعرة الترطيب والنعومه. هذا الاخوان خل دوش ديال نيفيا، هذا man ديال الرجال. كاين شي حاجة واعرة عاوتاني، نحاولوا تبارك الله كما كانت شي حاجة جديدة في المغرب هذا هو مولاها كيدخل. ها هو الاخوان اللهم يسر. لابيلو ها اللي واعر، لابيلو ديال التوت اللي قريب من الفم اللي كلشي كيحماق عليه. ها هو الاخوان شحال دينا من تبارك الله. وها الموديلات ديالو اخرين عاوتاني كما كتشوفوا، هادشي كامل لابيلو هادشي هذا. كاين لابيلو راه الشركة ديال نيفيا. دينا الاخوان، دينا الصباغه ديال الحجبان، هادي الاسود عنده القهوي قال خصو يزيد الاسود. كراطن اخوتي السلام. طبعا نطلعو وقيلا الطبقة الثانية ان شاء الله، الطبقة الثالثة عفوا، حنا راه في الطبقة الثانية، طبعا نطلعو الطبقة الثالثة ان شاء الله. انا اخوتي اللهم يسر الجميع. الطبقة فوقيه كاين كراسة كاين شعور. دابا كنشوفوا la gamme TRESemmé. الاخوان، هاد ال condition كتكون مكتوب فيه après shampoo، هاي après shampoo. نحاول نشوفوا الشامبو. بسم الله، بسم الله. حتى هذا خضر، غيطلبوها لك حتى هذا. هذاك كان يدي وحده وحده. هذا شامبو، هذا شامبو. معلومة خوتي، اول مرة نرد البال، هاي الاخوان، انا TRESemmé ديال الشركة ديال جونسون، وجونسون راه ديالهم، يعني حتى TRESemmé راه ديالهم، الشركة ديالهم. حتى سيوس، ماركة الشامبو سيوس حتى هي ديالهم. هانتوما كتشوفوا الاخوان السلعة مليح. احنا الاخوان سالينا من هنا. شوف. ها السلعة جمعناها اخوتي، هاي الاخوان السلعة جمعناها، تبارك الله. اللهم يسر الجميع اخوتي، اللهم يسر. توكل على الله، توكل على الله اخوتي، توكل على الله. اللهم يسر الجميع اخوتي، توكل على الله.